الرحمن الرحيم. الذين يقاتلون في سبيل الله بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. صدق الله العظيم. نعلن عن تشكيل كتيبة السلطانات الحميد في مدينة حلب التابعة للجيش الحر ردا على جرائم النظام ضد شعبنا الأعزل تحت غطاء وصمت الدول العربية والمجتمع الدولي. ونتوعد عناصر وشبيهة النظام باستهدافهم أينما وجدوا داخل مدينة حلب. ونعد الشعب السوري الحر لمتابعة ثورتنا والدفاع عنه حتى النصر إن شاء الله. تكبير الله أكبر. بير الله أكبر. بير الله أكبر. بير الله أكبر. بير الله أكبر.